فاش كتنوض الحرب وكيكثر الصداع في الاخبار، 90% ديال اصحاب المشاريع كيديروا هذا المشكل هذا وكيقضيو به على ال business ديالهم. الاغلبية كيشوف ال client ما كيشريش، السلعة معطله، ال logistique واقف، فاشنو كيدير؟ فكيقول لك نجمد l'activité ونوقف الخدمة حتى تدوز هذه العاصفه. وهذا هو الغلط اللي كيديروه اغلبية les entrepreneurs. السر في وقت الازمات ماشي هو تعرف اشنو غيوقع غدا، لان حتى واحد ما عارف هذه القضية هذه، ولكن السر هو انك تحمي ال budget ديالك وتحاول توقف التوسع وتحاول تخلي l'activité غادا شويه، يعني كتغطي المصاريف ديالك او لا على الاقل كتحاول تغطيها. فال manager الذكي او المدير الذكي ما كيسولش امتى غتسالي هاد الروينه هادي، فكيسول شحال ديال المدة نقدروا نصبروا في هاد الروينه هادي، وشنا هو ال plan B في حاله هاد ال produit ما وصلش. وهكا الشركات الكبار كيبقاو واقفين واخا السوق ميت. هنا كنعرفوا باللي ال business اللي مبني على مرونة كيخرج من الازمة قوي من الاول، والعكس، ال business اللي كيبقى يتسنى فهو اللي غادي يموت الاول. وقول لي، واش فايت لك بدلتي استراتيجي بسبب شي ازمه؟ عاود لينا التجربة ديالك في ال comment.